مرحبا إخواني وأخواتي، معكم أنا خبير الأبراج وعلم الفلك علي الزين، الطبيب الروحاني علي الزين نقدر نقول. نعم صحيح. هل هناك علاج للسحر؟ هذا عنوان الحلقة. هل هناك علاج للسحر؟ هلا أنا ما راح أجاوبك، لا راح أقول لك نعم ولا راح أقول لك لا، ولكن أنت راح تجاوبني بنفسك نعم من خلال اللي راح تشوفه الآن. أنا راح أسمعكم وأورجيكم ردود فعل أشخاص أنا عالجتهم من حول الدنيا، بيتواصلوا معي من كل الدول تقريبا اللي فيها جاليات عربية، واللي أصولهم عربية بحمد الله. ساعدت وعالجت أشخاص كثير حول الدنيا، وفي عندي أكيد ردود فعل إلهم. فيعني أنا سألتهم إنه أنا حاب أعمل فيديو هيك لأنه كثير بنسأل هذا السؤال وراسي صار يوجعني منه. يعني بدك تقعد تقنع، ما بحب أقنع. أنا بحب أنت تكون على قناعة، تشوف بعينك وتفهم. فما عندهم مشكلة، نحافظ على خصوصيتهم إن شاء الله. فخلونا نشوف شو ردود فعلهم بعد انتهاء العلاج. وبدكم تعرفوا أصدقائي إنه أنا لا يمكن أعمل شيء يغضب وجه الله، وبحكي عربي وليس إنجليزي أو تركي. هذا علاج، يعني أنا بعالج وليس بعمل سحر. في فرق كبير بين بعالج وبين بعمل سحر. أنا لا يمكن أعمل شيء يغضب وجه الله، بالعكس تماما. اللي فيه خير للبشرية وللناس، وبقدر بإذن الله إني أساعد، ما بقصر. واضح؟ خلونا نشوف ردود فعل الأشخاص اللي أنا عالجتهم على الواقع. نعم. طيب برجع بقول بدكم تتحملوني على بساطتي، أنا لا تبع مونتاج ولا شيء، وبالاستوديو هون ما عندي حد، وما بيزبط يكون معي حد أصلا. هيك طبيعة عملي. عموما هذه الأخت من فرنسا، هذه الأخت من فرنسا. إذا كنتم شايفين هيك، ما بعرف هيك تمام. هذه الأخت من فرنسا، واضح. شو اللي مكتوب؟ أنا بسألها حاسب تفاؤل ونشاط وثقة في نفسك، قبول من الناس من حولك، وتحسن بالعلاقة مع الشريك، وإشارة سؤال اللي بالأخضر أنا طبعا. شو الجواب؟ صرت أحسن، إنه في تغيير بحياتي كلها، صرت أحب أطلع وأروح وآجي، كل شيء تغير، حتى صرت أفكر تغيير الملابس. صرت أحس إنه الناس بتحبني ولمست هذا الشيء. بقولها ما شاء الله تبارك الله، لا تنسينا من الدعاء. شو ردت؟ كتبت والعلاقة مع الشريك ممتاز الحمد لله، لا أحسن. حبيت، أنا شو بقولها، حبيت أطمن عليكي يا فلانة. بتقول لي بتمنى لك التوفيق إلى آخره. ثم بقول لها بدي أسمع عنك أخبار حلوة مثل ما بسمع عن اللي سبقوكي. نعم، هيك بيصير بالعادة، بعد فترة لسه الأخبار بتكون أحسن وأحسن بإذن الله. نعم. وهذا مقطع من أخت كمان عالجتها. نشوف ردة فعلها كتابة، يعني إن شاء الله الأمور تكون واضحة. على كل حال إن شاء الله إنكم تقدروا تقروا، يعني إذا بتثبت الكاميرا ما بدنا نطول كثير بالفيديو، بتقدر ترجع للمقطع توقفوه إن شاء الله تقدر تقراه. عموما أنا شو كاتب لها هون بعد انتهاء العلاج اللي بالأخضر. هيك أحسن الكاميرا. أنت حاسة باختلاف اليوم بشكل واضح. أنا بقولها إنه أنت اليوم حاسة باختلاف بشكل واضح. شو هي كتبت؟ هي اللي بالأبيض أنا اللي بالأخضر. يعني بحس نفسي متحررة شوي، طلعت بعض الأشياء والناس السلبية من حياتي. بحس الناس فيني قبول أكثر شوي من أول، أحسن. الناس تهرب مني قبل. وزني نزل مثل ما قلت 5 كيلو. أنا كنت قايل لها مسبقا رح ينزل 5 كيلو. وزني نزل مثل ما قلت 5 كيلو. بعض الأمور اللي كانت عالقة عندي تيسرت، والتحركات هالأسبوع من الأوراق والمعلومات. نعم. إيش هذه؟ تقف عند تقديمها بدون سبب واضح، لأني من الجهة المسؤولة. الآن الحمد لله بدأت تتحرك من هذا الأسبوع.
هيك هو مكتوب منها. يعني النتائج كانت كثير إيجابية مع هذه الأخت كمان بعد انتهاء مدة العلاج. نعم. وفي عنا هذه الأخت كمان بعد انتهاء مدة العلاج إن شاء الله. أنا يعني بقول إن شاء الله إنكم تقدروا تقروا، يعني توقفوا الكاميرا ولكن إحنا يعني هي شو بتقول لي؟ طبعا هي اللي بالأبيض، أنا اللي بالأخضر. أنا خربشت على اسمها علشان الخصوصية، ما بدنا نعرف اسمها. عموما بتقول لي مرحبا، كيف الحال؟ إلخ إلخ، البارحة كنت راجعة على البيت، والله انبسطنا في الرحلة وحاسة حالي نظيفة وقوية ومكتفية في حالي، الله يجزاك كل خير. وعندي طولة بال حاسة حالي، وعندي طولة بال حاسة حالي. وامبارح قليل سويت الشموع والقرآن، واليوم الصبح شربت المي بعد الأذان. يا رب خير إن شاء الله. والله يا أخ علي إني لي 12 سنة وأنا حاسب كآبة وضيقة خلق. ودائما ببكي على حالي. واضحة عنكم بعيدة. وببكي على حالي وبعاني من الوحدة اللي وحدوني أهل زوجي. والله كلها تغيرت، مش عارف كيف، مش أكثر أو هيك. مشيت امبارح على منطقة وكثير شغلات، موقع عندهم بالبلد يعني، وكثير شغلات. وبدي أصور لك، يعني بدها تصور لي الأماكن اللي عم بتزورها، إنها نفسيتها اختلفت وطلعت من البيتوتية اللي هي فيها إلى آخره. فإن شاء الله الكاميرا توقف. طبعا هذا القلم أنا علشان أشخط على اسمها فوق، إجا معي شخطة صغيرة. طيب خلينا نشوف اللي بعدها. نعم. طيب وهذه الأخت كمان عالجتها. إن شاء الله إنكم تقدروا تقرأوا، ولا والله أشك إنكم راح تعرفوا تقرأوا، وهذه مشكلة عندي. المهم برجع بقول أنا اللي بالأخضر. شو ردة فعلها؟ بتقول زي ما احنا شايفين، إن شاء الله تكون واضحة الأمور. نعم، شعرت بالفرق، صرت مقبل على الحياة وما صرت كسولة بالنوم، وسجلت بصالة رياضة لأني حسيت بالنشاط، والكدمات اللي كانت تطلع في جسمي اختفت. والله اختفت ولله الحمد. أتمنى أن الله يقضي ديني ويوفقني بالصلاة والقيام دائما. وبعدين باقي أمور عادية، يعني إنه هل في أشخاص راح يتقدموا لي أو كذا، مجرد نقاش. ولكن هاي ردة فعلها بعد انتهاء مدة العلاج بطريقة ملموسة، وهي شعرت فيها وشرحتها. نعم صحيح. خلونا نشوف اللي بعديها. نعم. طبعا وفي عندي ردود فعل ليست كتابي، كلام. فهذه الأخت مؤخرا عالجتها مؤخرا. خلونا نسمع شو بتقول. اهلا بيك، شحالك؟ لا ما في مشكله. انا ماني مركزه عليك يعني، لكن على حاجه برا تذكرت. انا شعره باني احسن بالطبع، تحسنت كتير بوزيتيف، يعني كلها ايجابيات، كل الحمد لله. حاجه بركه، لكن يعني بتقدر انك تكمل خطوه. اتذكر انا قلت لي نعمل كشف اخر بعد تمام. هلا هذه ردة فعلها، ما بدنا نطول بالفيديو كثير. ناخذ كمان ردة فعل ثانية. والله ما أنا عارف، هذه ردود فعل هيك حطيتها أنا بشكل سريع. نشوف هون مين. ردود فعل كله بعد العلاج بإذن الله. نعم. الله يفكك من كل شر. ما يحتاج ترسل لي رسائل، ما يحتاج يا أستاذ علي. أنا من قرارك جوا واثق فيك ثقة بعد الله سبحانه. أنا عارف الشعور اللي قاعد أحس فيه عقب العلاج، أنا قاعد أحس به. العلاج الأخير والله العظيم إني حاس به. تمام. نشوف اللي بعده. عسلامة أستاذ علي، شنو أحوالك؟ أنا لاباس الحمد لله، نحمد ربي ونشكروه. تسجيل صوتي. تحسنت برشا بعد العلاج، أما عندي مشكلة صغيرة مع امرأة. كنت حاولت نتعالج عندها قبلك، معناتها امرأة في تونس هي. أنا وليت
تستغل فيها برشا وتحب تسلب لي فلوسي، وكأنا توا وليت ما عادش طيب، هي بتقول لي انها تحسنت برشا بعد العلاج الحمد لله فضل من الله. هي كانت تتعامل مع على ما يبدو وحدة، يعني حسب ما فهمت أنثى. كانت بس مجرد بتسحب منها فلوس. نصابين محتالين، عليكم الانتباه يا أصدقائي. تمام. الآن هي تحسنت الحمد لله ما شاء الله عنها. خلونا نشوف ايش في كمان بيطلع معي اسمعكم ادله او ردود فعل. نعم. طيب خلونا نشوف ردة فعل هذه الأخت كمان. لا أنا مرتاحة أكتر، فهمت علي؟ أنا كنت بتضايق شوية من الكوابيس اللي بتجينا، مثلا هول خافين كتير. خافين كتير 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 لدرجة إنه النوم صاير مريح أكتر، أعمق. كان نومي كتير مقرف، ما بنام أنا مزبوط. مثلا بحس حالي قايمة خفيفة مني تقيلة، وبقوم نشيطة ما بقوم تعبانة مثلا. هذه واحدة من الأشياء. مسار يومي ما عم بيكون كتير شاد أعصابي فيه. أوكي في كتير مشاكل، بس إني قادرة أسيطر على حالي أكتر بكتير من قبل. نسبة الناس اللي حابتني زايدة كتير عن قبل، رغم انه انا شخص محبوب، ماني شخص هيدا، بس كتير كتير مرتفعة نسبة شعبيتي، اللي هو انا مستغربتها صراحة. بس ايه ملاحظة انه هيدا الشيء. هيك حاسة حالي محلوة. والله العظيم. عن جد بلا مزح، والله بطلع بالمراية بشوف شخص هيك ملفت جدا للنظر. هيدا احساسي من جوا. طيب، وهي سمعنا كمان ردة فعل هذه الأخت. هلأ في عندي كثير ردود فعل حدث ولا حرج، ولكن هذول الأشخاص اللي أنا أخذت إذنهم يعني زي هيك فأنت يا صديقي من خلال اللي شفته وسمعته قرر هل هناك علاج للسحر أم لا، وهل الكل بيقدر يعالج أو لا. أنت قرر يا صديقي، أنت سمعت وشفت وخذ قرارك بنفسك، هل هناك علاج للسحر أو لا. نعم صحيح. برجع بقول يا إخوان، طبعا أتحدث مع الذكر والأنثى في صيغة الذكر دائما وأبدا. برجع بقول يا إخوان، الروحانيات لا علاقة لها بالديانات. انتبهوا ركزوا رجاء. الروحانيات لا علاقة لها بالديانات. بلاش ينطلنا واحد بالكومنتات لا فهم ولا علم. يا حبيبي أصلا الديانات من الروحانيات. إذا بتعرفش اعرف. واضح؟ زي ما سمعتوا أصدقائي وزي ما شفتوا، وهذا فضل من الله عز وجل علي، وأنا لا يمكن أعمل شيء يغضب وجه الله. برجع بأكد معلومة صغيرة ممكن ما انتبهتوا لها أو جزء منكم، إنه العلاج شيء وإنه أعمل سحر شيء ثاني يضر. يعني أنا لا يمكن أعمل شيء يغضب وجه الله. أنا أعالج أوكي على بركة الله، ما عندي مشكلة إذا بقدر، ولكن أضر مستحيل، ما عمري سويتها ولا راح أسويها بإذن الله. اللي الله بيقدرني عليه بسويه وبيلهمني فيه بعمله. هذا فضل من الله عز وجل. يعني بشكر الله دائما وأبدا على هاي النعمة اللي أعطاني إياها والموهبة، الحمد لله حمدا كثيرا. طيب يا إخوان، أنا ما بدي أطول عليكم أكثر من هيك. رقمي للتواصل من خلال الواتساب فقط لا غير، للي بيحب يتواصل معي من أجل قراءة خاصة. القراءة الخاصة عندي عبارة عن توقعات الأشهر القادمة، ثم كشف روحاني. وأنا من الصعب أن أخطئ بالكشف. نعم بحمد الله من الصعب أن أخطئ بالكشف الروحاني. وعملوا عندي ناس كثير كشوفات آلاف، يعني بجوز ممكن آلاف، وأكيد في أشخاص اللي عم بيتابعونا عملت لهم كشوفات أو كشف. فإذا في شخص واحد أخطأت معه بالكشف، افضحني يا أخي، اكتب بالكومنتات يا علي الزين أنا عملت عندك كشف وكشفك مش مزبوط. اكتب افضحني، ما عندي مشكلة. صدقني ما في يا صديقي، ما عمري أخطأت بكشف واحد بإذن الله. بإذن الله ما عمري أخطأت بكشف. علما كل إنسان له نمط حياة مختلف عن الآخر. يعني حياتي نمطها بيختلف عن حياتك أنت اللي بتتابعني الآن.
وانت مختلف نمط حياتك عن اخوك، واخوك عن مديره، ومديره مختلف عن جاره الى اخره، ومع ذلك بحمد الله ما عمري اخطأت بكشف روحاني تحديدا. فانا روحاني من الدرجة الاولى بحمد الله. المهم رقمي للتواصل من خلال الواتساب فقط لا غير 00962 785 988 038. رجع المقطع، اكتبوا على ورقة تواصل معي من أجل قراءة خاصة. أهلا وسهلا بك، شرفت. وقرر بنفسك هل هناك علاج للسحر أم لا من خلال اللي أنت شفته وسمعته. نعم، ما بدنا نطول أكثر من هيك بالفيديو، بلاش أصير ممل. دمتم بخير. نعم، ولا تنسى الاشتراك، اللي مش مشترك في القناة الرجاء الاشتراك في القناة، وتفعيل زر التنبيهات واللايك التشجيع اللي عودتوني عليه أصدقائي. وأشكركم على متابعتي. اللي ما عمل اشتراك بتركوا لضميره، طبعا بتركوا لضميره اللي مش مشترك. بديش أطول أكثر من هيك، خلاص بكفي. بكون مبسوط وأنا بحكي معكم، ولكن ما بدي أكون ممل أكثر من هيك. دمتم بخير. نعم.